انا يحيى منور من شركه المهندس منسي. مكنه فلومانسي باك بنقدمها من شركه المهندس منسي للصناعات الهندسيه الحديثه والتعبئه والتغليف. طبعا احنا النهارده بنشتغل عليها دلوقتي المكسر بتاع الشيشه. والمكنه دي طبعا بتشتغل بكهرباء 220، يعني تشتغل معايا في اي مكان. بشتغل عليها برضو اي حاجه قطع، عندي مثلا صابون باتيه، اي حاجه قطع بتشتغل عليها. شغل المكنه دلوقتي بص ستارت. هنا عندي الحاجه اللي انا بحطها بتمليها. دلوقتي احنا بنملي عليها طبعا مبسم الشيشه، بس اي حاجه تانية قطع بتشتغل معايا، حاجات صابون، حاجات باتيه، اي حاجه قطع العاب مثلا العاب اطفال بتشتغل معايا برضه. المكنه دلوقتي شغاله بسرعه 60 كيس في الدقيقه. وادي سرعه الاكياس هنا 58 كيس و59 كيس في الدقيقه. مقدمه من شركه المهندس منسي للصناعات الهندسيه الحديثه.